السلام عليكم. معاكم سعد العفشاجي. دي عربية رينو، البارات فيها كانت مبوشة، البارات الداخلية. كده كبسنا البارات الداخلية. كانت البارة الأول تسيبها تروح واقعة، ترفعها كده تسيبها تروح واقعة ومبوشها جوه وبره. كده كبسنا البارة، كده البارة ايه ثابتة كده متوقعش. دي كده الجنب التاني برضو كان مبوش، كده البارة ثابتة اهيت. دي بلية البطاحة فاركة خالص في الجنب الشمال، فكين المساعد. كده البلية فاركة خالص، هنجيب لها بلية. دول جوز المساعدين، دول مش ضاربين زيت، وفيهم واحد معرق وواحد لا، بس الاتنين رايحين في داهية خالص، بس مش ضاربين زيت. يعني المساعد نفسه بايظ بس مفهوش ايه، مش ضارب زيت. دي كاوتشة الكوبلين متفرتكة اهيت، هنجيب لها كاوتش الكوبلين عشان الكوبلين ما يبص. دول كده المقصين هنا امك، المقصين الجلابهم رايحة في داهية، كانت العربية بتعوم وكانت الكاوتش بتاع العجل. كده هنجيب لها 4 جلب، 4 جلب مقصات. كده العربية خلصت، كده جالها 4 جلب واتنين مساعدين والبلاط عملناها وبيض المقص عملناه. دي كده الجلب الجديدة اهيت ركبت. كده المساعد اهو الجديد. دي كده الجنب التاني اهوت، دي المساعد الجديد، ودي الجلب الجديدة اهيت. 4 جلب مقصات وجوز مساعدين وبطاحتين، والبلي اللي كان فارق ده غيرناه، والبارات الداخلية والخارجية اتعملوا كده تمام كده. ودول جوز مساعدين انا ركبهم ورا. كده ركبنا المساعدين الجديدة. دي المساعدين الجديدة ورا اهيت في العربية الرينو. ودي المساعد التاني اهو الجنب التاني. دي بقى المساعدين القديمة. بص المساعد مفيش مساعد خالص. دي التاني اهوت مفيش مساعدين. كده بقى العربية خلصت اهيت، كده العربية 100 100.